بسم الله بديت وعلى النبي صليت عليه افضل الصلاة والسلام. واش راكم البنات؟ واش راكم حباباتي؟ واش دايرين فيها؟ ان شاء الله كي يدخلكم هاد la vidéo يلقاكم كلكم متهنيين وفرحانين وفي احسن احوالكم يا الغاليات تاعي. واش دايرين فيها يا الحلوات؟ تحكيولي راكم مع اجواء التحضيرات للشهر الفضيل ولا راكم contre؟ هيا كل واحدة تكتب لي في les commentaires شكون راهي مأيده التحضيرات وشكون راهي contre. انا عن نفسي ثينات ما نحضرش حاجة كبيرة، يعني البنات اللي راهم مولفين معايا c'est déjà في القناة الاولى، يعني القناة القديمة يا الزينة تاعي، ما كنتش نحضر حاجة كبيرة، على بالهم بيا. juste كاينه تحضيرات يحضروه من الناس كل الزينات كيما la pâte feuilletée هذه مالفه نحضرها، en plus انا مالفه ندير la chapelure، يعني واحد التحضيرات بسيطة اوليه يحضروها الناس الكل يا الحلوات. ان شاء الله كي نبدا التحضيرات نشاركها معاكم. هيا قولوا لي شكون يتحضر وشكون ماهيش مولفه تحضر. شوفوا لهنا الحلوة تاعي كنت خرجت مع الثلاثة هذيكا، قعدت ندور في هذاك المعرض اللي كان je pense هذا النهار الاخر تاعو ولا اللي قبل الاخر، حاجة كيما هاك مانيش متاكدة، mais l'essentiel الحلوة تاعي هنا ورا يناير هكا exact ورا يناير، يعني النهار اللي كنت ندير فيه الطمينه هذيك. فئة كبيرة منكم يقولوا له رفيس التونسي، يعني هذاك اللي كنت نحضر فيه. هنا الحلوة تاعي برك هاد la vidéo راهو تكملة ل la vidéo اللي صرات فيه الكارثة. اللي ما شافتش la vidéo الاول ترجع تشوفه الا كانت intéressée به bien sûr. هنا الحلوة تاعي هاد la vidéo تكملة، اني قلت لكم حطيت لكم هذاك la vidéo شغل سرعت لكم فيه، mais هذاك النهار تاعي كان طويل شوية. هذا واش كنت عملت فيه الزينة تاعي لهنا راني كملت لكم تسمى le jour même كملت لكم واش عملت في هذاك النهار يا الحلوة تاعي. شغل هاد la vidéo ما بين ليلة واليوم وغدوة صباح، c'est-à-dire فهمتيني فهمتوني نقول راني دخت c'est bon البنات. هذا يعتبر روتين مسائي تكميلة ل la vidéo اللي فات و même temps روتين صباحي تاعي. هنا الحلوة تاعي قلت لكم كانوا رايحين يقفلوا، قلت نخرج على هلا. انا خارجه لهنا الزينة تاعي نشري galon تاع القبايل الزينات باش نوجد لولدي هذاك السيار اللي رايح يديه معاه للحفله exact باش نديرلو الديكور هذاك. للاسف ما لقيتش، كنت لقيت واحد المتر هكاك ولا normalement لقيت مترتين عزوز انواع، غير كي لقيتهم يعني الحق فركت ما لقيتهمش، وليت شريتهم وروحت. كي عدت مروحة لقيتهم تسمى قلت c'est bon اليوم الاخر تاعهم ولا غدوه، خليني نصور للبنات هكا شوية حوايج يشوفوهم. même عجبني هذاك اللي يبيع العسل الحق، هذاك بيت النخيل normalement هكا اسمه ولا حاجة كيما روعه هذوك ما شاء الله. même زيت زيتونه تاعو مليح شريت منه البنات يهبل. لهنايا الحلوة تاعي كنت رجعت بيكم للدار. لهنايا الزينة تاعي كانوا عندي كعبات هادو تاع الحق مازلت ما شريتش هاد من الكعبات تاع الشينة يا البنات، وكعبات تاع القارص هادو بعثهم لي بابا ربي يحفظو يعني من الشجرة، يعني بعث لي اكثر من هاك وش يا ولادي كلاوه ماكم تعرفوا الدراري. قعدوا هادم قلت كون نخليهم لهم رايحين ياكلوهم هكاك ولادي، حتى القارص يحبوه يعني حتى القارص وما يسبلوش فيه. شكون ولادها كيما هاك تكتب لي في les commentaires. كاينين ولاد ما يحبولكش القارص même pas شتو الحموضة هذيك تاع القارص ما ياكلوهاش. انا ولادي العكس تماما، ولادي يموتوا على القارص، يحبوا القارص même في الملوخية يحبوا نديرلهم القارص بوراك. شوفوا ملوخية بلا قارص ولا بوراك بلا قارص ولا جاري ما يديروش فيه القارص ما ياكلوهم ليش، c'est obligé يكون عندي القارص sinon ما ياكلوليش. حالة كبيرة. هنا الحلوة تاعي كيما راكم قاعدين تشوفوا واش عملت انا، جبت هذوكم الكعبات باينة شفتوا تبرشوهم يا البنات ديروهم ب la râpe، بصح ماذا بيكم ما تقيسوش هذاك الابيض خلاه، تنحيو هذاك ال zeste كيما نقولوا حنا وتروحوا تحطوهم هنا في la شوفوا تحط ديروهم بال bras mixeur ولا تحطوهم ب l'hachoir ولا بال blender، يعني كل وحده كيف ما. انا je préfère نديرهم ب l'hachoir الزينة تاعي باش في ساعة. وماذا بيكم تنحيو هذاك الابيض تاع السرسوب هذاك ولا شو نقولوا له هذاك الابيض الزينة ولا ما باش يقولوا له، مو نقولوا له السرسوب وخلا. المهم راكم فاهمين تفهموا عليا ديك الفايدة. تنحيوه هي الحلوة تاعي كيما هكا تقشروها مليح. Jus يا البنات مهما نحكي لكم عليه مش كيما كي تشربوه. شفتوا c'est vrai هو طبيعي يعني، mais فيه واحد البنه يا البنات. احكيوا لي عليه surtout مع الصباح، احكيوا لي عليه على الصباح كي تنوضوا. انا ولادي ادمنوا عليه على الصباح، même ولادي يحبوا. شوفوا دوك نشارك معاكم، دوك نحاول نشارك معاكم الحوايج اللي كانوا في la chaîne الاولى. Même البنات les yaourts كيف نديرها لهم ولادي beaucoup plus les yaourts ياكلوها، ما يشربوليش الحليب الصباح ياسر. شوفوا انا يحبوا يشربوا الحليب بال chocolat، des fois تفضل ال chocolat bien sûr. انا كي نقضي ما نزيدش نعاود نشراها، نولي نبدل لهم النوع لهم شوية، مش toujours حليب. Par exemple ندير لهم الياغورت في الدار، ندير لهم كيما هكا jus naturel، jus نديرو لهم باي حاجة عندي. Par exemple كي يعود عندي زينة ال fraise bien sûr ندير لهم jus تاع الحليب وال fraise. كي يعود عندي القارص والحليب ندير لهم الشربات. شوفوا ça dépend عندي انا و toujours واش ندير لهم. دوك نعود نشارك معاكم الزينات، لكان كم intéressées خليولي في les commentaires. هنا الحلوة تاعي شفتوا هذاك ال zeste نحط له انا 3 مغارف تاع سكر à peu près هكاكا ولا 4. اللي تحب الحلاوة تكثر، اللي ما تحبش الحلاوة هذيك هي. وهذاك اللي شفتوني اللي قصيته معاكم رحيتو bien الزينة تاعي. من بعد نحط له هذاك ال zeste. شوفوا في هاد المرحلة انني مسرعت لكم la vidéo باش ما يجيكمش طويل ياسر، mais انا لهنا في هاد المرحلة غطيتو الزينات وخليته يرتاح. شفتوا تغطيوه تخليو هذاك السكر شوية يذوب bien sûr، وهذاك ال zeste يطلق النكهة تاعو هذيك. هنا الحلوة تاعي ياسر اللي يحكموا يعاودوا يرحيوه ويرحيو هذاك ال zeste، انا لا، انا je préfère هكا خير. لهنا الحلوة تاعي نصفيه كيما شفتوا. هنا تقدروا هذا اللي قعد تقدروا ترجعوه في l'hachoir وتزيدوا له شوية ما وتعاودوا ترحيوه وتعاودوا تصفيوه. Mais انا كنت مزروبه الحق، رحت زدت له juste الماء شللته bien. من بعد اللي فضالي درتو في sachet وخبيتو في ال congélateur. نسحقو اكيد ما نطيشوش، كل حاجة نسحقوها. هذا par exemple نسحقو، عندي ياسر به استعمالات، حاجة ما نطيشوهاش، ما نكونوش مبدرات الزينات. قد ما نقدروا toujours لازم نكونوا مدبرات في ديارنا. لهنا راني قاعدة نحكي مع البنات، راني مش قاعدة نحكي مع البنات اللي راهم نقول انايا عرايس القدوم هكا exact، يعني مانيش نحكي مع الكبار، راني نحكي مع juste البنات الصغار هادوكم ولا العرايس، يعني فهمتوني. كل حاجة لازم تلقاو لها دواها وما تكونوش مبدرات الزينات. لهنا شوفوا انا كاينه اللي ما يديروش l'extrait هذا، انا نديرو juste الزينات على جال النكهة و beaucoup plus على جال la couleur هذا. ولا sinon اللي ما عندهاش تخليه طبيعي كيما هاك، même هكا بنين وريحته تهبل. كيما شفتوا الماء ما حطيتش ياسر، هو à peu près هكاكا 1 لتر هكاك تاع ما، ما حطيتش ياسر parce que انا ولادي يحبوه خفيف البنات، وهكاك ما جانيش خفيف ياسر. ما تنساوش بلي اني دايرة غير 3 كعبات شينه وكعبه واحدة تاع قارص. كنت تشوفوا القوام اللي جاني انا، واللي تحبوا اخف من هكاك يعني تكتر له الماء برك، ما ديروش ياسر الماء البنات. انا نحب الحاجة تكون طبيعية اكثر، يعني je préfère ديروا 1 لتر ولا 1 litre et demi، ما تكتروش الزينات. وهذه هي هنا الحلوة تاعي هاني كي صبيتو. شوفوا ما جاش خفيف خلاص وما جاش ثقيل في نفس الوقت، جا bien. ديروا في بالكم بلي كيما ولدي هنا الكاس c'est déjà، شوفوا يعني كان يشرب، قولوا هكاك شرب واحد 2 كيسان قبل ما نصور لكم. Eh ben جاني هكاك كلش جاني تقدروا تقولوا 1 لتر ونص هكا exact. جاتني قرعه هذه اللي فيها لتر قد قد، وجاتني هذيك النص، هذاك كان نص exact. مع شرب ولدي 2 كيسان وهذا الكاس هذاك هو البنات، يعني ما يتشبعش والله. نخليكم انتم تجربوه باش تحكموا عليه. كيما قلت لكم ما تنساوش ال pot تاع الياغورت الزينة تاعي تاع الخوخ، هذاك راهو يبدل لكم النكهة خلاص. ولهنا الزينة تاعي اليوم وغدوه، يعني هنا اليوم اللي كانت فيه الحفلة تاع ولدي تاع يناير تاع المدرسة. هذاك ال galon اللي شريته ولا يقولوا له سفيفه ولا je sais pas واش يقولوا له. هنا الزينة تاعي لصقتولو بال pistolet كما كنتو قاعدين تشوفوا. كان عندي واحد السيارة هذا اللي كنت لصقتهولو، يعني كيما جاني جا l'essentiel كنت نلصقهولو. ولهنا كانت عندي قميص ولا قدواره ولا كل واحد كيف يسماها تاع الصلاة، normalement فهمتوني. هذيك انا رحت حكمتها له مع جهة الرقبة، هذاك ال col درت له هذيك السفيفه كيما قاعدين تشوفوا هنا الحلوات، ولبسها راح بها للحفله parce que ما عنديش زين لباس خاص بيا mais ان شاء الله راني درتو في الحساب. قلت هاد المرة لازم نخيط لهم ولا نشري لهم اكيد. هنا الحلوة تاعي كيما شفتوا حطيت له الطمينه، ما حطيتلوش ياسر parce que على بالي الدراري كل دوك يجيبوا الطمينه، يعني انا حطيت له هذيك الطمينه وزدت له معاها هكا حلوة وقفرات زينات، درت له هذيك المكسرات. هنا كنت راح ندير له الغرايف الزينات، ما لحقنيش الوقت لا غالب. شوفوا هذوما les motifs اللي خرجتهم كنت رايحة نلصقهم له، يعني كنت مديسيدي حوايج ياسر ياسر، ما لحقنيش الوقت وما كفانيش الحال. هنا لتحت في دارنا، تسمى دارنا قريبه للمدرسة، هنا راني في دارنا. هبط exact عدلته له، بعته يقرا وعاودت طلعت لداري. هنا الحلوة تاعي كان نهار الثلاث. اول حاجة درتها كيما قاعدين تشوفوا من ورا الكارثة هذيك اللي صرات لي، اكيد لازمني نمسح. الحق ما سيقتش يعني تسيقه كبيرة، mais هكاك مسحت برك. مازال البنات تنظيفات تاع رمضان ان شاء الله نشارك معكم خطوة بخطوة. ما تنسونيش في les commentaires، راني قلت لكم خليو لي زينات est-ce que نبداو التحضيرات الاولين، وانا بالي بروحي راني retard، est-ce que نبداو التحضيرات الاولين ولا نبداو التنظيفات الاولين. نسحق كلكم تحطوا لي في ال commentaire. ولا هنا الزينة تاعي عاود فرشت الزربيه كما شفتوا. ولادي اللي يحبهم يطيب لهم المحمصه، تخيلوا نتوما يعني من الاكلات الكل ولادي يحبوا المحمصه، surtout ولدي الصغير يموت على المحمصه. درت لهم المحمصه في الغداء. لهنا المحمصه ما كانش عندي القديد البنات، انا نحب نديرها بالقديد. شوفوا راني نحكي معاكم وراني نشوف في هذيك البرم، تخلي نبدا بالتنظيفات تخلي نبدا بدوكم البرم. هنا زينات بعد ما فرشتها هاو بيكسو متعريس قدامكم وقاعد. شوفوا قلت لكم الحلوات انا بانت لي نبدا بالتنظيفاتهم الاولين وانتم قولوا لي. شوفوا لهنا هذه المحمصه ندير له فيها الحليب انا البنات، بعد ما طيب ندير فيها الحليب. قلت لكم ما كانش عندي القديد ما نحبهاش باللحم، juste طيبتها له هكاكا كيف كيف تجي بنينه وتجي ملاحة. هنا الحلوة تاعي كيما قاعدين تشوفوا نخليها شوية جارية parce que تقعد شوية كما عم بالكم تشرب هذيك la sauce تاعها تولي سوا سوا. تغدى وراح يقرا، من بعد انايا كملت هذاك الغدا معاه، غسلت هذوك القرابج ورحت تكيت البنات، درت la sieste البنات. من بعد نط درت هذيك القهوة، كان جا الزوج اكيد راكم تعرفوا، درت له القهوة شربت معاه هذيك القهوة. وهذه هي من هنا بدا روتيني المسائي، ما كنتش صورته معاكم الزينات. ان شاء الله نكون كنت خفيفة ظريفة عليكم يا الحلوة تاعي. ما تنسونيش بهذاك ال j'aime يا الزينات، واللي مازلت ما اشتركتش في la chaîne bien sûr عجبها المحتوى نقول لها كاين فيديوهات جايين ان شاء الله نشاركوا مع بعضنا وصفات وتحضيرات وتنظيفات كلها تاع رمضان ان شاء الله. نقول اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، امين يا رب العالمين. لهنا الحلوة تاعي ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.